الله محمد مختار وآدم طينة الله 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 محمد يوم البعث راق خصاله الله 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 محمد نور الخلق وهو محمد الله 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 عظيم عظيم الخلق تم جلاله الله الله عليه صلاة الله ثم سلامه الله يزول عذاب أنا منك زواله الله عليه صلاة الله ثم سلامه الله يتم لبرهام الحقير وصاله الله عليه صلاة الله ثم سلامه الله يبيد عدو الدين منك قتاله الله عليه صلاة الله ثم سلامه الله يكون عدوي شد منك وباله الله عليه صلاة الله ثم سلامه الله متى لح من فوق السماء هلاله الله عليه صلاة الله ثم سلامه الله بها خصص الأصحاب طرا وآله